تعرفوا بان انه رئيس الحكومة واحد النهار دار 6 المليون ديال المشاهدين في المغرب. والله العظيم الا الوالدة ديالي مراة كبيرة في الدار البيضاء كتقول لي يا ولدي كنشوف داك الاسئلة، ولكن نهار كيبغي يدوز بن كيران انت مسؤول تقليد ليك تعيط لي، وماشي داك الشيء. الا ما عيط لهاش وداز السي عبد الاله بن كيران قربنا نوصلوا للصخر. كنقول لها راني خدام وحق الله. امي الوالدة ديالي كتقول لي انا ما عارف ليهمش داك الشيء، انت كيبرمجوا، انت تخبرني انت بغا يدوز، لانه كتجلس قدام التلفزيون مع مسيسه شوية وداك الشيء. راه مرا عندها 92 عام، والله هو قلت حتى طليبه. ولكن حتى انا كندير فيها واحد التدريب باش تعرفوا شي حوايج، كنعاود نعيط ليها حتى انا اللي كيكمل. كنقول لسي عبد الاله الوالدة صافي عجبتي عليا. علاش ما بغاوش يهضر دا هادشي؟ هذوك الاخرين كاع داروا لنا في الصباح زعما باش التلفزيون، وهو التلفزيونات مطلوقه في القهاوي مطلوقين نعم، وراه سمو لا اجهزة كتقول لنا هادشي. راه حنا في الدولة، باش حنا اللعب هذا الاجهزة كتجيب لك le taux d'écoute، l'audience، عاد l'audimat. هادشي حشومه عليهم اللي كيديروا، ولكن شي باش ما كاين غيتبرق مع الوقت. كي كنقولوا حنا المراكش غيتبرق، غيتفضح، غيتفضح، وراه تفضح مع الوقت. كنا في باريس اللي كيقبض فيه من هنا من هنا، قلت له باب الحد هذا السي عبد الاله ماشي باريس.